مرحبا، اهلا وسهلا بكل ما التحق بنا في المتابعه. مكملين معكم مع برنامج الحوار ويكاند. كان ما بديتوش الحلقة من الاول تلقاوها كاملة موجودة على chaîne YouTube نتاعنا الحوار تونسي، و toutes les vidéos تلقاوهم مقسمين حسب كل موضوع على ال page الحوار ويكاند. تكتبوا الحوار ويكاند بالعربي على الفيسبوك باش تطلع لكم ال page. كما تعرفوا الباك قرب bien sûr، وايضا المناسبات نتاع الصيف قاعدة تقرب، وان شاء الله ديما مناسبات سعيده. وبرشا يحبوا يبدلوا ال meubles d'intérieur نتاعهم على خاطر في الصيف زادت تكثر اللمات. سوتيفاب عندهم un large choix نتاع meubles، surtout les salons de jardin اللي يكونوا design moderne و en même temps très confortable، كيما صالون اللي قاعدين نشوفوا فيه هذايا، le salon كارتاج، هو 6 places bien sûr، كيما قاعدين نشوفوا effet rotin، وفيه ستة الوان. نلقاو فيه un divan 3 places ومعاه fauteuil une place ومعاه table basse، ونلقاو زاد معاهم les tabourets coffre. هذايا قاعدين نشوفوا في tabouret coffre de rangement، يربحنا في ال rangement. وما تنساوش زاد la table glacière، مش كان pour les boissons، اما تنجموا تستعملوها زاده comme repose-pieds والا table d'appoint. الصالون هذا idéal لل extérieur، il est assez résistant للطقس، امطر والا شمس، خفيف زاده، تنجموا تحولوه من بلاصة لبلاصه كيما تحبوا انتوما، et surtout robuste و confortable. نجيو للسوم نتاعو. السوم نتاعو هو 720 دينار هكا هاو، ونلقاوه زاده 6 places ب 699، 8 places ب 889 دينار هكا هاو. donc كان تحبوا تاخذوا منه تنجموا تمشيو sur place الواحد من les showrooms تاع سوتيفاب اللي موجودين un peu partout في تونس، والا تدخلوا على ال site sotifab.tn ولا على ال page فيسبوك ولا ال page انستغرام نتاع سوتيفاب. نذكركم وانه livraison راهي gratuite على تونس الكلها. مع سوتيفاب الدليل ما يوفيش وال qualité زاده garantie. احنا باش تعديو directement لفقره l'affaire. في فقرة l'affaire اليوم جبنا لكم affaire مش باش تلقاوه كان في سبيس نت. ذيك علاش اليوم تحضر بحذنا مدام مريم كرومة اللي هي مسؤول تجاري بشركة سيليكت، باش تحكي لنا أكثر على l'affaire نتاع اليوم وباش تعطينا برشا تفاصيل. مرحبا بك، أهلا وسهلا مدام. عسلامة، شنو نورتنا، يعيشك. الحمد لله. donc مدام مريم كرومة، أعطينا فكرة للناس اللي ما يعرفوش la marque بريميوم، زيد احكي لنا عليها اكثر. La marque Premium, c'est une marque pour électroménager encastrable. Gamme trop variée, donc tout ce qui est plaque haute, four, réfrigérateur, le side by side, le combiné, les lave-linges, les lave-vaisselle. Donc vraiment gamme variée. Gamme متكاملة، معناها كل ما نستحقوه في l'encastrable في كوجينتنا نلقاوه. نلقاه. Depuis 10 ans موجودة في تونس، c'est une marque internationale. Bon voilà، معناتها اللي ال besoin الكل نتاع tout ce qui est électroménager تلقاه نلقاوها عند بريميوم. باهي، شنو اللي يميز ال design نتاع la marque بريميوم؟ اعطيني بعض المميزات اللي تخليني اليوم انا كمستهلك نجي لبريميوم ما نمشيش لماركه اخرى. C'est une ال design نتاعها trop raffiné. نخدموا tout ce qui est vitro-céramique. Donc ال couleur فما تلقى زاد choix نتاع ال couleur. نخدموا ال produit زاد en inox. Donc, il y a plusieurs détails et qui fait la différence par rapport d'autres marques. Très bien. Donc, اليوم نحكيو على un produit qui يبدا encastrable في الكوجينه نتاعي في valeur ajoutée، مش شكل ال électroménager اللي نبدا نخبي فيه، لا، باش نحطو en valeur باش يزيد يزين لي كوجينتي. Exactement ça. و déjà هذاك علاش خدمنا برشا على ال design وعلى ال choix نتاع ال produit باش pour qu'il répond à tout genre de goût نتاع الناس اللي تعمل كوجينتها تلقى اللي حاجتها به. ولات توا الكوجينه راهي c'est une pièce importante في الدار معناها. Bien sûr، pour la femme surtout. Voilà. ما نجموش نستغنيو، et surtout توا المراة تحب كوجينتها مزيانه. C'est ça. Bien sûr زاده moderne وهذاك توا fonctionnel. بيك وكل شيء. باهي، donc فماشي عروض هكايا توا شرهناهم؟ احنا نحكيو على ماركة اللي كسبت ثقة المستهلكين، نحكيو على design شباب برشا، donc فماشي عروض نلقاوهم مثلا مع عيد الاضحى او اش مازال ما عادش برشا عليه؟ ان شاء الله، oui، bien sûr، خممنا في العيد الكبير وعملنا des promotions intéressantes مزيانين. تنجموا تدخلوا على ال site نتاع واحد parmi les partenaires نتاعنا اللي هو Space Net. C'est un partenaire stratégique نخدموا معاه depuis un bon moment. تدخلوا على ال site web نتاعهم spacenet.tn والا على numéro التليفون نتاعهم كيف كيف، معناتها باش تسالوا على les genres de promotions. Sur le site normalement تلقاو كل شيء، كل شيء واضح. ومش كان معناتها زاد عند d'autres distributeurs, revendeurs et cuisinistes sur toute la Tunisie. الناس اللي ربما ما تعرفش la marque Premium اليوم، شنو تقول لهم انت؟ اللي يقول لك ربما ماركة جديدة مازلت ما نعرفهاش، شنو تقول لهم؟ ماركة جديده، oui، bon، هي كما قلت لك ça fait 10 ans نخدموا بها اكثر في ال secteur نتاع ال promotion immobilière، و ça fait معناتها des années، je pense 5 ولا 6 ans، دخلناها لل distributeurs و les revendeurs. فيها une garantie de 2 ans. باهي. Donc انت déjà عندك اي مشكل، عندك ال garantie نتاعك عامين. فيها service après-vente اللي هو point fort نتاعنا الحقيقه، معناتها au bout de 24 à 48 heures تصير l'intervention. تنجموا في اي بلاصة في تونس؟ Bien sûr، نحن عندنا des équipes موجودين على تونس كامله. تنجموا زاده تتصلوا ب numéro التليفون. اعطينا الرقم تاع التليفون اللي نجموا نتصلوا به، والناس، خلي الناس اللي يتفرجوا فينا ياخذوا الرقم. بالنسبة لل Space Net 70 22 33 00. D'accord. والا على ال numéro direct Select 71 941 811. هذوما الارقام تاع التليفون. Sinon الناس اللي intéressés توا ويحب يعدي commande، يحب يشري، شنو يعمل؟ كيف ما قلت لك، ينجموا يدخلوا على Space Net، ال site نتاعهم، ينجموا يلقاو les informations nécessaires الكل. كيف كيف par téléphone اللي مازلت كيف عطيتو، يلقاو شكون يجاوبهم على les questions نتاعهم الكل. ومرحبا بهم الناس الكل، وان شاء الله d'avance عيد مبارك علينا وعلى يا رب. تونس كامله. يا رب. و voilà، c'est يعطيك الصحه، merci beaucoup، نورتنا مدام مريم كرومه، donc مسؤول مريم تجاري. كرومة. كرومه. Oui، c'est ça. مدام مريم كرومه نورتنا، مسؤول تجاري بشركه Select. نذكركم وعنكم si vous êtes intéressés بال électroménager، l'encastrable الكل نتاع la marque Premium، تلقاوها موجود عند Space Net، donc que ce soit في les showrooms نتاع Space Net اللي تعرفوهم الكل، والا على ال site نتاع Space Net. ادخلوا اعملوا طلة وتلقاوهم موجودين avec les détails، ولا زاده تنجموا تهبطوا l'application تاع Space Net على تليفوناتكم، وزاده تو تلقاو les promos، تلقاو ال facilité de paiement، برشا حاجات مسهلهم لكم Space Net. احنا تقريبا هكا وصلنا لاخر الحلقة نتاعنا. Transition صغيرة باش نمشيو نحطوا الطاولة بتاع الفطور. طاولتنا حضرت بارك الله وفطورنا حضر. ما نحكي لكمش على الريحة نتاع الكسكسي كيفاش فاوحه لهنا في استوديو، نودكم ولا نشهيكم. يعطيك الصحة شيف. عايشك. الحقيقة انا هذايا عمري ما جربته، باش نجربه اليوم، الكسكسي بالعصبان نتاع السردينه، لازم نجربوه. OK، مرحبا. تعمل لنا récap. باهي، اليوم عملنا ميني بطبوط، préparation نتاع viennoise بالطبيعه، زدنا زيت صافي بالطبيعة باش عملنا ال pâte نتاعنا، ومن بعد خلينا ترتاح بال l'emporte-pièce. عملنا شوية شوية thon و escalope و jambon. باهي. في ال plat principal بالطبيعة الكسكسي نتاعنا اللي هو كسكسي جويد نتاع رنده، وستعملنا زاد زيت صافي بالطبيعه، وزاد ال tomate double concentré وال piquante نتاع سيكا. نتاع سيكا، باهي. وعملنا العصبان نتاعنا. في ال dessert عملنا بال préparation نتاع ال cookies viennoise، زدنا les pépites de chocolat، وزدنا عندنا شوكولاتة بالالوان هذيك كل. اي، زينا بها، اي. و sauce dessert كراميل باش زينا شويه. كالعادة فانواز موفرت لنا كل شيء بالنسبة لل desserts، اي حاجة نستحقوها نلقاوها موجودة. خليك تغرف لنا. اي نحب نبدا بالكسكسي ولا directement نبداو بالكسكسي. شكرا لكم على المتابعه، نعطيكم موعد ال week-end الجاي ديما على قناة الحوار التونسي كل سبت وحد à partir من 11. نتمنى لكم شهية طيبة ونقول لكم متابعه طيبة لكل برامجنا على قناة الحوار التونسي، و bye bye.